بكم يا خويا. احنا عندنا هذا البحر اللي هو بريزلام، la réalité من الصغر مدينة كل روحي وانا فيه، تعلمنا هنا، كبرنا هنا، ووليداتنا رانا نكبروهم هنايا. وهذا البحر نخدمو، ها كملت الخدمة وراني جيت هنا في ال congé، راني هنايا في الصباح عشي، الحمد لله هذه نعمه والله جا ربي يحفظها من الزوال. كاين واحد الملاحظة نطلب من الجميع اللي راهم يجيو لهنايا يعوموا يحافظوا لنا على النظافة تاع بريزلام. الحمد لله ما نقولوش باللي راه dégradé à 100%، mais كاين، نطلب منهم باش يحافظوا لنا على النظافة، النظافة ثم النظافة، باش هاد الوليدات يجبروا فين يعوموا، يعوموا في الجو ملائم ان شاء الله.